مع اصدار الايفون 14 برو وال 14 برو ماكس في كثير من الناس تفكر تشتريه او لا، هو يستاهل او ما يستاهل، فعليا ابل حط التغيير يسوى التغيير ولا لا؟ فخليني أعطيكم الزبدة وبكل اختصار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وخمس أسباب قد تساندكم في اتخاذ القرار من شراء الجهاز من عدمه. وأتكلم على الآيفون 14 برو وال 14 برو ماكس. وهنا لازم أوضح ليش ما تكلمت على 14. 14 فعليا امتداد للجوالات الماضية، هذا شيء جدا واضح، وما في ذاك الفرق الجذري ما بين ال 13 وال 14، فالتغيير ما بينهم أصلا نوعا ما هو مقبول إلا في حال بالفعل الحاجة لميزة التطوير البسيط اللي موجود في مثلا الكاميرا. وأيضا أمر ثاني مهم، إنه لما نتكلم على الانتقال ما بين الأجيال دائما كنت أقول لكم إنه نطمر جيل، نقفز جيل، أو بالأصح يعني 13 ما تأخذ 14 خذ 15، إذا عندك 11 فكر في 13 إذا تحتاج، أما غير كذا لا. أنا أروح الحين للبرو والبرو ماكس وأقول لكم الأسباب. أول سبب التصميم الخارجي وبالذات الجهة الخلفية ما تغيرت، هي نفس السنوات الماضية باستثناء إنه حجم العدسات الخلفية صارت أكبر، سواء بعرض بسيط أو ببروز إلى الخارج، وعن نفسي ما أشوف ذاك الاختلاف الضخم فيها. لكن الشاشة تغيرت وصار فيها ثقب بديل بدل النتوء. أول كنت دائما أقول وأعلق على القدرة اللي موجودة، الأكلة اللي موجودة في نفس الجهاز، فالحين في عندكم هالشاشة اللي فيها خط، مسمينها أبل الديناميك ايلاند، الجزيرة الديناميكية، وفعليا هي برمجية أكثر من غيرها بكل الحركات اللي تصير فيها. شغلوا تنبيه ينعكس على اليمين واليسار، تحطوا تايمر ينعكس على اليمين واليسار. الأمور هذه حركات سوفت وير، حركات الواجهة وليس شيء ثاني. والثقب التفاعلي هذا مع التطبيقات واللي يمتد ويكبر حجمه بسبب التنبيه أمر يمكن يكون رايق وكول وكويس، بس ترى ما هو بأمر تقني يحتاج أو يقر التغيير. لو كنتم من ملاك الآيفون 12 برو أو 13 برو فاعرفوا أنه الترقية عشان هالثقب ما أشوفها أبدا منطقية، بس الأمر يمكن يكون مقنع لملاك الآيفون 11 برو وما قبل، وكمان في كم سبب يمكن يكونوا مقنعين، فجمعوا هالأسباب وبعدين خذوا نفسكم الحجة. إيه ولا لا؟ حجم الشاشة في 14 برو هو 6.1 انش، وال 14 برو ماكس هو 6.7 انش، نفس الاحجام اللي عودتنا عليها ابل مع سلسله البرو. شخصيا لقيت نفسي اميل على حجم البرو وليس البرو ماكس من يوم ما صارت الشاشه اكبر الواجهه الاماميه، فهنا لقيت نفسي مره مرتاح مع حجم الجوال بالاضافه الى هالامر، فهذا خيار من ناحيه حجمين الشاشه. بس السطوع اللي تحسن ووصل الى 2000 نتس في الأماكن المفتوحة يمكن يكون أمر مهم. فالدقة تحسنت بشيء بسيط، ولكن المزايا اللي شفناها سابقا موجودة زي البروموشن واللي تعطي تردد 120 هرتز والHDR 10 والدولبي فيجن. لكن في تغير حصل، وهو لأول مرة إضافة الأولويز أون ديسبلاي، خاصية الشاشة ذي اللي دائما تلاقوها شغالة رغم أنه الجوال المفروض طافي. الأمر رايق، ولكن أوضح لكم أنه لما تفعلوا نمط توفير الطاقة حتى الميزة هذه تروح. الفكرة أنه هذه ميزة على أساس أنكم توصلوا للتنبيهات بسرعة. إذا أمر التنبيهات ما هو بمشغلكم على الآيفون وما عندكم مشكلة، تفتحوا الشاشة وتشوفوا هل تسوى عليكم المبالغ اللي تحطوها؟ أيضا لما نتكلم على التنبيهات اللي هنا تظهر من تاريخ والتضبيط اللي ممكن على هذه الواجهة، من مسألة وضع صورة وتعديل الواجهات والأرقام، أشياء مرة رايقة ولكن مش تقنية، أشياء رايقة لأنها مبنية على السوفت وير، فبالتالي هي المظهر هو الغالب عليها. والشاشة تفرق في حالة واحدة، لو كنتم من ملاك الايفون 11 برو ما قبل، وحيكون سبب جيد للترقية، بالذات مع ميزة الأولويز أون ديسبلاي والتردد اللي في الشاشة والأمور الأخرى اللي كل الجوالات القديمة ما كانت فيها من فئة البرو. أيضا سبب ثالث والمعالج، بس هنا في خطين حمر تحت المعالج، بقول لكم ليش. بس أول، المعالج هذه المرة صار ال A16 بايونيك. المعالج مصنوع بدقة ال4 نانومتر، قدرة الأنوية فيه صارت أفضل بفارق مليار ترانزستور مقارنة بال A15 بايونيك الجيل اللي قبل. هذا يعني إنه المعالجة حتكون أسرع، والشيء هذا غير ملاحظ مع الاستخدام المتوسط. والرسوميات أدائها حتكون أفضل لأنه صار يمتلك عندكم باندويث، سعة بيانات أكبر بفارق 50%. هذا الأمر داخلي ما حتلاحظوه. حتى في معالجة الصور تحسن الأمر، واستهلاك الطاقة فيه أفضل. هل بيفرق معكم كأداء المعالج الجديد؟ صدقاً أشوف أنه معالجات أبل من A13 بايونيك إلى الحين قوية، ما تحتاج التغيير كل سنة عن سنة، هي تعطيكم قوة. ولكن هل فعلياً قاعدين ناخذ القوة هذه كلها ونستفيد منها؟ أبداً ما أشوف. ولو تبغوا معالج رسومي أعلى وتوفروا طاقة أفضل، ال A16 بايونيك راح يكون الخيار الأفضل لكم، والفرق راح يكون ملاحظ بالذات لو عديتوا أكثر من جيل. يعني لما تروحوا من 14 ل 15
ما في فرق، من 15 ل 16 ما في فرق، 14 ل 16 ما في فرق. فلما تطلعوا من A12 بايونيك الى الحين بتلاحظوا شويه فرق في السلاسه. اذا كنتم بالفعل تستهلكوا العاب بشكل كبير، تستهلكوا تطبيقات بشكل كبير، اما الاستخدام المتوسط ما حد تشوفوا فرق كبير. فنعم يا جماعه، الخطين الحمر انه المعالج قاعد يتطور، ولكن كل جوالات هذا الكوكب، كل جوالات البريميوم الفئه العليا كلها، ما اظن الا قله من المستخدمين هم اللي يستفيدوا من 60 70 80 90% من قدراتها، والباقيين فعليا قاعدين ياخذوا الجهاز وما ياخذوا بكامل قدرته، وهذا الامر الطبيعي. رابع سبب، والكاميرا في الايفون 14 برو تطورت بشكل كبير، بالذات الكاميرا الاساسيه اللي صارت بدقه ال 48 ميجا بكسل. ما عمرنا شفنا دقه بهذا الرقم على ايفون، ومستشعر الكواد بكسل الجديد ممتاز، والقدرات اللي موجوده في البرو والبرو ماكس اللي برو فئه المحترفين برو، الكاميرات اللي موجودة في سلسلة البرو حتفيد المصورين ومحبين المحتوى المرئي الاحترافي بشكل قوي، وليس اللي قاعدين يستخدموا تطبيقات التواصل الاجتماعي والكاميرا. ما له دخل. تطبيقات الاحترافية حقت التصوير في الصور والفيديو نعم بتستفيدوا استفادة جدا كبيرة، بل أيضا في مسلسلات قاعدين يستخدموا الجوالات من الايفون 13 برو وبرو ماكس وما بعد في تصوير بعض المشاهد والحلقات. هذه القوة اللي موجودة في كاميرات هذه الجوالات، وبالتالي معالجة الصورة، معالجة الفيديو، وقدرة الكاميرات والحساسات اللي أكبر الحين بتفرق مع محبين التصوير بشكل كبير. فإذا أنتم من محترفين التصوير بالعدسات المختلفة وتحتاجوا المحركات الجديدة اللي بتساندكم زي الفوتونيك انجن والديب فيوجن، الخصائص اللي موجودة في سلسلة الايفون الجديدة، وأيضا نمط التصوير الأكشن مود الجديد اللي يعطيكم ثبات عالي، اعرفوا إنه الايفون 14 برو و14 برو ماكس هم قبيلكم من جهة أجهزة الايفون. وفي خيارات أخرى بأنظمة ثانية، ولكن هنا هي قبيلتكم، هي الشيء اللي بيعطيكم صح. حتى الاكسسوارات المربوطة بالتصوير والماج سيف كثيرة اللي تساند المصورين، فهذا سبب جدا قوي فقط للمصورين الاحترافيين اللي بالفعل يحتاجوا كاميرا تساندهم بشكل جدا قوي، وعلى حسب استثمارهم يشوفوا الوضع، لأنه يمكن القدرات اللي يحتاجوها حيلاقوها في ال 13 برو و13 برو ماكس، وما يضطروا يروحوا له حقة السنة هذه، فيمكن يوفروا شوية فلوس. واروح لاخر سبب، واكيد متوقعين اخر سبب، اللي هو البطاريه. ففي الايفون 14 برو 23 ساعه من مشاهده المحتوى ممكنه، وبالبرو ماكس 29 ساعه ممكنه، وكمقارنه بينهم وبين الجيل حق ال 13 برو الفرق راح يكون زياده الساعه لصالح جيل ال 14 برو. بس لو اخذنا اجيال قبل في فرق، وقدره الشحن نوعا ما ثابته اخر كم سنه، ولكن قدرة الشحن مع ال20 واط بتساندكم في انكم تحصلوا على قدرة جيدة من ناحية الاستخدام رديف نفس الشحن. وهنا نعرف انه الاجيال الماضية قدرة بطاريتها كويسة، ولكن ايضا مع الاستخدام اكيد البطارية حتكون سبب في التغيير. ولكن دائما عجبكم ولكن فيه. الله يعينكم عليه. الحين لما نتكلم لكن هذه مربوطة في بطارية جهازكم اللي انتم تشتكوا منها. لو لقيتوا قلة في ادائها انه تحتاجوا تبديل بطارية بس، مو بالضرورة ترقية جوال. ولما تجي تغيروا البطارية غيروها من نفس الوكيل المعتمد، وشركة ابل عندها حتى الكتات اللي موجودة في بعض دول العالم اللي من خلالها تقدروا تساندوا في بعض الامور في الاجهزة. وهنا اوضح يا جماعة، قيموا احتياجاتكم. وللتذكير من ناحية الاسعار، فالايفون 14 برو وسعره يبدأ من 4699 ريال، البرو ماكس من 5199 ريال، وتكلم على التيرا اللي معاي بيدي ذا تكلم تقريبا فوق 6500. والخلاصة من وجهة نظري، لو كنتم من ملاك سلسلة ايفون 13 برو النقلة ما تسوى عليكم كثير، لأن الفروقات ما هي بذاك الشيء الكبير. وفروا فلوسكم. أبل معروفة بتقنياتها العالية اللي كل سنة تصدرها وتطورها في منظومتها، مو مقارنة بالباقيين. هذا اوكي، مو مقارنة بالباقيين، فمنظومتها تتطور، فهالمنظومة يمكن تجيب لكم شيء أفضل السنة الجاية وتكونوا استفدتوا من استثماركم الحالي. لكن لو كنتم من ملاك الايفون 11 برو راح تفرق معاكم، وكثير من الأمور بتفرق معاكم في الجهاز الجديد إذا كنتوا تشتكوا من الأجهزة اللي معاكم بين يدينكم الحين. وأكيد الترقية جيدة، أمور الاستبدال جيد، ولكن دائما راعوا توفروا فلوسكم. تعرفوا أن أموركم هي بالاستخدام اللي أنتم تحتاجوه، وما في قانون أقول لكم إياه ويمشي على الكل. هذه الأسباب شوفوها، أعطوني النتيجة في التعليقات تحت. ونهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بس ترى أوضح، إذا حسيتوا أبل بتزعل ترى ما يزعلون، الحق ما يزعل أحد. نشوفكم على خير إن شاء الله.